40 أو 44 سنة، وكتشتغل كاتبة منذ ما يقارب 24 سنة في المكتب ديال المحاماة اللي عند الوزير رميد في الدار البيضاء في 2 مارس. هذا الوزير اللي بعدا ترأس وزارة العدل والحريات، وعاوتاني دابا وزير منتدب مكلف بوزارة حقوق الإنسان. فمن المفروض شخص بهذا الوزن هذا اللي هو يعني ان جوريست، رجل قانون، هو محامي، كان وزير عدل، دابا اصبح وزير حقوق الانسان، هو يكون اول واحد كيسهر على تطبيق القانون، يكون اول واحد كيحترم القانون حتى الا ما قدرش يطبقه بحذافيره في المجتمع المغربي. على الاقل انت كشخص طبقوه في حياتك، طبقوه في العمل ديالك، طبقوه في الدائره المقربه بك. فكيف يعقل واحد السيده اشتغلت معك 24 سنه وغير مصرح بها لصندوق الضمان الاجتماعي، غادي يكتشفوها العائله ديالها من بعد الوفاه ديالها لان توفات في هذه الايام هذه؟ كيف يعقل اخوتي هذا الانتهاك؟ ملي نصيبوا انسان بهذا الوزن قاري القانون، كيعرف مدى الابعاد ديال عدم تطبيق القانون، كيعرف قانون الشغل، كيعرف ان الانسان اللي خدام خاصه في القطاع الخاص راه ما عندوش من غير داك الضمان الاجتماعي. والسيده ماشي سنه ماشي جوج، اخوتي 24 سنه، والسيده حاشاكم كتحرط بحال الحمار. اليوم فاش توفات كيكتشفوا عائلتها انها مسكينه غادي تخرج ب0 درهم. ديك الام المكلومه اللي توفات لها بنتها، شكون قالنا ما عندهاش داك البنت هي المعين الوحيد؟ شكون قالنا ان ديك البنت اللي ماتت لها هي الوحيده اللي كتخدم عليها؟ فعلى الاقل كانت غادي تستافد من التقاعد ديال بنتها، لان راه 24 سنه وهي من ذوي الحقوق من ذوي الاصول، لان امها غادي يخليو لها واحد الطرف ديال التقاعد ديال بنتها. غادي تستافد من المنحه ديال الوفاه، كتجي واحد البريم كيعطيوها الانسان الاجير منين كيتوفى. هاد القضيه كاينه حتى في القطاع العام، القطاع العام او الخاص في الوفاه كتكون واحد المنحه كيساعدوا بها العائله ديال الشخص اللي توفى. فكيف يعقل هاد السيده اهدرت الحقوق ديالها على مدى 24 سنه وما كيكتشفوا هاد الشيء هذا حتى توفات؟ وكيكون شكون هو المشغل ديالها؟ وزير العدل سابقا ووزير حقوق الانسان حاليا. اليست هذه بالمهزله؟ عباد الله، راه هاد حزب العداله والتنميه الانتهاكات اللي شفنا في العهد ديالهم راه ما شفناها في عهد حتى شي حزب. راني ما كندافع حتى على شي حزب لا من اليسار ولا من اليمين، ولكن هادو كما كنقولوا بالدارجه المغربيه الفعايل ديالهم بلا وضوء. هاد الرباعه ديال السعيان اللي ابتلينا بهم في هاد البلاد، هاد الرباعه ديال البؤساء، لو كان فيكتور هوغو غادي يكون عايش في الوقت ديالنا ويكتب القصه ديال البؤساء لي ميزيرابل يكتبها دابا وما كتبهاش في ذاك الوقت، غادي يكونوا هاد الاشخاص ديال هاد الحزب هما الابطال ديالها. فمن غير انتهاكات الحقوق ديال المغاربه، من غير الغلاء اللي ولا في المغرب، من غير الزياده في جميع المواد، من غير ضرب صندوق المقاصه اللي كان كيساعد في تدعيم يعني المواد الاساسيه في العيش ديال المغاربه، كنشوفوا الفضائح ديالهم فضيحه مورا الاخرى، فضيحه مورا الاخرى. ها اللي تقبض في الدعاره، ها اللي خدا المراه الراجل واحد اخر، ها اللي دابا عنده مشغله عباد الله 24 سنه. لو كانت مع الدوله هاد السيده راه عندها الحق في التقاعد النسبي. كتعرفوا اشنا هي 24 ساعه عفوا 24 سنه وانت كتحرط حاشاكم بحال البهيمه، ودابا منين توفى كيركلك بغل، كيركلك بغل كانك عمرك ما خدمتي. ودابا الكلب ديال هاد الوزير، هاد البائس، هاد اللئيم كيسكت الام ديالها ويوعدها بالحج، باش تعرفوا ان هاد المنظومه الدينيه وهذا الخطاب الديني عندهم كيستعملوه باش يدوخوا بنادم، باش يسكتها. كيوعدها بواحد المناسك دينيه تمشي تأدي الشعائر ديالها يعني باش يجبر الضرر. اتحاسب معاها انت، خصك اللي ما عطاها لها صندوق الضمان الاجتماعي انت تأديها من جيبك، وخصك تحاكم. إلا كانت هناك شي هيئات حقوقيه، وإلا كانت هناك شي جمعيات حقوقيه، وإلا كان هناك شي عدل، راه خص هذا السيد هذا يتحيدوا له جميع الصلاحيات اللي عنده، جميع المسؤوليات، ويعاقب، يتحاكم. كيفاش ما تصرحش بسيده تشتغل عندك مده 24 سنه ومنين تموت تبغي عاد ترشي ما
فأنت هنا يعني تكرس عملية الرشوة. عباد الله، واش غير انا اللي فهمت هذا الشيء اللي واقع ولا انا بغيت الناس يفهموا؟ راه علاش كندير هاد الفيديوهات؟ راه لا انتظر انا من اليوتيوب لا جزاء ولا اجره ولا داكشي د لادسنس ولا الله الغني. ولكن ملي كتكون واحد الحاجه تتمس المغاربه يحز في خاطري ما يعرفهاش الجميع، يحز في خاطري ما يعرفهاش الجميع. لان كيفاش عباد الله، وراه مثل هاد الحاله هذه راه الا جينا نبحثوا في المغرب العداد من اصحاب راس المال، من دوك الراسماليين الصحاح، من دوك لوليغارشي اللي هما يعني الغناء الفاحش كتصيبهم هما اللي مضيعين الاجراء، هما اللي مضيعين مسكين الخدام كيحرطوا عليه ب4 دريال. اصلا حنايا فاش كنطبقوا القانون ديال المغرب راه السميك الحد الادنى للاجر ضعيف جدا. واش اقل من 3000 درهم تتعيش دابا في هذا الوقت بالغلاء اللي ولا عارفوا العالم، ماشي عارفوا غير المغرب؟ الغلاء يعني بنادم كيخدم ويصور ويلا كيجي هو هذاك، فما بالك ملي تعطي بنادم 4 دريال اولا دابا تضيعوا في 24 سنه. هذا راه ما تيخصوش يصيفطها للحج ولا خص الناس تسكت. الا كان شي تضامن راه تيخص الناس تحتج بشده وتتضامن مع هاد المرحومه ومع العائله ديالها حتى لا يهدروا الحق ديالها. الحق ديالها ضاعت فيه وهي حيه، على الاقل ما تضيعش الام ديالها. وحنا كنعرفوا ان العائله المغربيه راه ما هزها غير التآزر، لان ما عندناش لاسيستانا، ما عندناش لي زالوكاسيون اللي كتاديهم الدوله. ما تقولوا ليش دابا راه في هذه الفتره د كورونا الناس خدات، الناس راه ما خدات والو، داكشي اللي خدات هزيل وداكشي موسمي. راه ماشي فاش ما كتكونش خدام كيعطيوك باش تعيش بحال اللي كاين في بعض الدول الاعانه ولا الشوماج ولا كذا ولا كذا. راه اللي هز العائلات المغربيه والاسر المغربيه والمجتمع المغربي هو التآزر، هو الولد كيخدم على باه والبنت كتقابل امها وهذه، وحنايا شي كيهز بشي. راه لو كان ما كانش عندنا التآزر وعشنا في واحد الانفراديه الانديفيدواليزم بحال الدول الغربيه، لو كان راه المغرب الحاله ديالو فظيعه. لان ما يمكنش تصوروا كيفاش غادي يكون المغرب لو كان ماشي التآزر، هذا التكافل اللي عندنا الاجتماعي ديال الابناء تيهزوا والديهم ويهزوا ذوي القربى، وشي كيعاون شي، وهذا كيعطي لعمو، هذا كيصدق على عمته، هذا كيعطي لخالته. راه حنايا غادي نكونوا في واحد الحاله فظيعه. اصلا راه عندنا الفقر واصل لواحد المصيبه كبيره وغادي يزيد. اذا كيف يعقل هذه المراه هذه اللي كانت وهي حيه تخدم على امها دابا تصيب امها الا ما كان عندها حد اللي يعيلها واللي مسكينه يصرف عليها تخرج تسعى باش السي رميد يفتخر انه وزير ويضرب ميزانيه ويضرب اجر باهظ ديال المسؤوليه اللي عنده. بعدين لاحظتوا هاد البؤساء ديال حزب العداله والتنميه، انا كنقول له النداله والتعريه، كلهم بان عليهم واحد الغناء الفاحش، واحد الاغتناء في واحد الظروف وجيزه، وبزاف على باش يدير الوزير هاد الشيء هذا بهاد السرعه. اللي شرا في ميريكان، واللي شرا في كندا الملك، واللي شرا في فرنسا، واللي مصيفطوا ولادو يقراو معطفين، واللي شرا في الهرهوره اغلى منطقه في المغرب، واللي ما عرفت شنو دار. ونجيو في التالي نبحثوا نصيبوه كلا عرق كتاف ديال واحد الانسانه مسكينه كتسمعوا كي سمعتوا في الاوديو كانت كتبقى قصاره على الدوسيات وتبقى خدامه حتى 8 الليل او اكثر. والدليل على انها لم تكن تتمتع بصحه جيده، انتم كتشوفوا انها توفات، اما عندها سكر، اما عندها الضغط، اما عندها القلب، الله اعلم بها، الله يرحمها ومسكينه ويوسع عليها ضيقه القبر في هذه الليله هذه. ولكن باش تضيع انا كنشوف راه يعني لا ضاعت راه صافي، انا غادي نغسل يديا على المغرب. لان دابا كنسمعوا هذا السيد هو باغي يرشي العائله ديالها باش يسدوا في فمهم. هذا راه عباد الله محامي رجل قانون، كان وزير العدل والحريات ودابا وزير حقوق الانسان. فكيف يعقل اخوتي انسان اللي بهذا التكوين القانوني يكون هو اللي كيخرق القانون، ويكون هو اللي كيشجع على الرشوه، ويكون هو اللي كيستعمل الدين باش يسكت؟ لان عارفين الناس ملي تيكبروا الا قلتي له الحج يعني احسن هديه تهدي له. حنا عندنا في العالم العربي والاسلامي هي تديه الحج ولا تديه يعتمر، هذا هو باش دخلها جنب من هذه القضيه الدين. فكفى يا البؤساء يا وجوه الزلط ما تستعملوا الدين باش تبقاو
تكذبوا على عباد الله وتاكلوا عرق عباد الله، والدليل على انكم بؤساء شوفوا الفضائح ديالكم وحده مورا الاخرى. اكتفي بهذا القدر اخواني، واتمنى ان يجد هذا الفيديو صدى لمن يهمهم الامر او عند من يهمهم الامر، وتحياتي والى اللقاء في ان شاء الله فيديو مقبل.